يا جماعه انا اكتشفت حاجه قويه قوي. انا بقالي فتره بحاول اتعلم او بحاول اسمع الهارت ميرمرز، وبعدين اكتشفت هاك. دو ات يور سيلف دي اي واي هارت ميرمرز في البيت. بص يا باشا، انت هتجيب السماعه، تلبس السماعه كده، تقوم جايب الدايفرام، تحطه في كف ايدك. كل حركه تعملها بصبعك هتسمع ميرمر مختلف. فلو انت عملت كده من الجنب، انت كده بتسمع البان سيستوليك ميرمر. لو انت حركت صبعك حركه دائريه كده، كده انت هتسمع الكونتينوس ماشينري ميرمر. لو انت عملت صبعك من قدام لورا كده، هتسمع البلوينج ديكريشندو ميرمر. بس كده. اعملوا لي فولو لو عايزين تشوفوا حاجات زي دي تاني. سلام.